عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم العظات القرآنية، وهذه الحلقة رقم 980. وكتابنا المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، ونحن نستعرض أحداث عام الحزن، عام الكوارث، عام العذاب، سنة 841 اللي هو العام الأخير من سلطنة الأشرف بورسباي، وننقل ما قاله المقريزي في تسجيل أحداث هذا العام. وهذه الحلقة الرابعة، ونحن دلوقتي في شهر رمضان من عام 841. يقول شهر رمضان أوله يوم الثلاثاء، وفيه كانت عدة الأموات التي رفعت بها أوراق مباشر ديوان المواريث 18 إنسان. كان في ديوان اسمه ديوان المواريث، الناس اللي هي بتموت بيسجلوا اللي مات والورثة التركة بتاعته كام، وياخدوا منها الضرائب، وإذا كانت فيه أيتام يبقى في ناس تشرف على الموضوعات دي إلى آخره. بس اللي ماتوا لغاية دلوقتي كان 18 بالقاهرة. طبعا التركيز على القاهرة، ولما يقول لك الصعيد يقول لك كاشف الصعيد أو الوجه القبلي. طب الصعيد ملايين الناس وآلاف القرى وعشرات المدن، اللي بيحدث هناك فظيع وشنيع، لكن لا تصل أنباؤه، هي لا بتصل أنباء الناس الكبار فقط، أو إذا حدث فيه مجاعة أو حدث فيه وباء يذكروا أعداد الناس، لكن اسم واحد لا. يعني البشر العادي لا وجود له ولا اهتمام به، وده هو تاريخ. وحتى الآن، إلا بقى لما بدأت السوشيال ميديا بقى وابتدى الناس تعبر عن نفسها وكل واحد يقول كذا ويقول كذا، لكن قبل كده يعني كان هو الاهتمام بيقول الأمر فقط، المشهورين. يعني راقصة مثلا تكون مهمة جدا، لكن واحد بيشتغل إنسان شريف محدش يهتم بيه. المهم أقول لك عن الموتى في الطاعون، وتزرع عدتهم في كل يوم حتى فشى في الناس الموت بالطاعون في القاهرة ومصر. القاهرة ومصر معناها القاهرة الكبرى دلوقتي، يعني القاهرة اللي هي أنشأها جوهر الصقلي، وكانت جنبيها الفسطاط، وكان جنبيها المدينة التي أقامها العباسيون العسكر، والمدينة اللي أقامها أحمد بن طولون القطائع، وبعدين اتصلت المساكن ببعضها فأصبحت اسمها كلها مع بعضها القاهرة ومصر. ولغاية دلوقتي هناك عندنا في بلدنا يقول لك أنت مسافر مصر، مصر يعني القاهرة. طيب، يقول لك حتى فشى في الناس الموت بالطاعون في القاهرة ومصر، ولا سيما في الأطفال والإماء والعبيد، يعني الناس الغلابة بالذات، فإنهم أكثر من يموت موتا وحيا سريعا، يعني على طول. هذا وقد عم الوباء بالطاعون بلاد حلب وحماه وطرابلس وحمص ودمشق وصفد والغور والرملة وغزة، يعني ابتدت بقى يسيح في الناس في الشام وفي مصر. وغير ذلك حتى شنعت الأخبار بكثرة من يموت وسرعة موتهم. كان يقول لك زمان، يقول لك تيجي لك النقطة يعني معناها هو كان الطاعون بيبدأ بحتة حاجة كده تطلع كده، وبعدين الواحد يروح على طول. يقول لك وسرعة موتهم وشناعة الموتان أيضا بلاد الواحات من أرض مصر، ووقوعه قليلا بصعيد مصر. يعني كويس إن هو ذكر الواحات. وفي يوم الأربعاء شفت بقى، عشان تعرف ليه ربنا سبحانه وتعالى بينتقم من الناس دي. احنا دلوقتي في شهر رمضان، وفي شهر رمضان بيبدأ حاجة عبادة مهمة جدا جدا، يعني كانت في العصر المملوكي، اللي هي ختم صحيح البخاري. يجيبوا البخاري ويبتدوا من أول يوم في رمضان ويقروه، طبعا صم بكم عمي وهم لا يعقلون، يقعدوا يقروه والناس تسمع ويتخانقوا مع بعض في أثناء القراءة. وطبعا الموضوع ده رسمي وبيحدث في قلعة الجبل اللي هي المركز بتاع السلطان. يلم الجماعة العلماء والفقهاء، وكل واحد منهم واخد ماسك صحيح البخاري ويقعد بقى يكر فيه وهكذا. وطبعا بهايم مش عارفين هو بيقول ايه ولا بيعمل ايه ولا حد يعني، لكن لهم اجور، والسلطان بيحضر ساعات
والأمراء بيحضروا، حاجة أساسية، لأن ده هو الدين بتاعهم. فبعد كده بقى تقول لي ليه ربنا بيبعت لهم طاعون، وليه ربنا سبحانه وتعالى بينتقم منهم ويذيق بعضهم بأس بعض؟ عشان كده الإله بتاعهم هو البخاري. يعني مش فيه ختم قراءة القرآن، لا، اقرا يا سيدي. وفي يوم الأربعاء 23 يعني 23 من رمضان ختمت قراءة صحيح البخاري بين يدي السلطان بقلعة الجبل، وقد حضر قضاة القضاة الأربع اللي منهم الأخ ابن حجر، وعدة من مشايخ العلم، وجماعة من الطلبة، كما جرت العادة من الأيام المؤيدية شيخ. وهو بيقول لك ده، شوف بقى المقرزي حبيب قلبي ده، يقول لك وهو منكر في صورة معروف، يعني شيء منكر بس يعني يبدو ان هو معروف، ومعصية في زي طاعة. لذلك أنا أتصدى لقراءة من لا عهد له بممارسة العلم. طبعا الموضوع هنا ان اهل الثقة، يعني المستمد دايما بيجيب اهل الثقة ما بيجيبش اهل الخبرة يعني. فاللي بيصل بالفلوس هو اللي بيصل، حتى في قراءة وحضور صحيح البخاري. فيجي عيل عشان خاطر ابوه كان عالم او يعني فقيه او كذا او كذا، فبيرث منصب ابوه او يدفع فلوس عشان خاطر ياخد منصب ابوه. ومن ذلك بقى حكايه قراءه صحيح البخاري. فيجي يحضر وعيل مش عارف حاجه، لكن طبعا هو خد منصب فيقرا وهو مش عارف يقرا. ولك ذلك انه يتصدى لقراءه ما لا عهد له بممارسه العلم، لكنه يصحح ما يقراه، فيكثر مع ذلك لحنه وتصحيفه وخطأه وتحريفه. يعني يجي يقرأ ومش عارف يقرأ، لا عارف النقطة ولا عارف الشرطة. هذا ومن حضر لا ينصتون لسماعه، اللي بيحضر ما بيسمعش، وبعدين بيتخانقوا مع بعض. بس أهم شيء إن اللي بيقرأ، وأهم شيء إن كله فلوس، بياخد فلوس من السلطان، والسلطان بيعمل كده عشان خاطر البخاري يرضى عنه، الإله بتاعه يرضى عنه يعني. هذا من حضر لا ينصتون لسماعه، بل دائما دأبهم أن يأخذوا في البحث عن مسألة يطول صياحهم فيها، يقعدوا ياخدوا مسألة ويقعدوا يتخانقوا فيها ويختلفوا فيها، حتى يمضي بهم الحال للإساءات التي تؤول إلى أشد العداوات. يعني يتخشوا في موضوع في أي حاجة يعني يتخانقوا مع بعض ويبقوا داخلين أصدقاء، بعد كده يصبحوا أعداء بسبب الخلافات يعني الخلاف عندهم يفسدوا للود قضية، مش لا يفسدوا للود قضية. وربما كفر بعضهم بعضا، اختار بعض يقول انت كافر، لا انت اللي 60 كافر. وده كله بقى صحابي عمال بيقرا في البخاري. ويقول لك وربما كفر بعضهم بعضا وصاروا ضحكة لمن عساه يحضرهم من الأمراء والمماليك. يجي المماليك والأمراء اللي قاعدين ووصفوا ده الفقهاء والمشايخ والعلماء دول، وبيتخانقوا مع بعض وبيشتموا بعض ويكفروا بعض، والواد عمال بيقرا في صحيح البخاري، يقعدوا يضحكوا عليهم. واتفق في يوم هذا الختم اللي هو يوم الأربعاء 23 رمضان سنة 841 أن السلطان لما كثر الوباء، السلطان طبعا قاعد وبيعملوا بيعملوا ختم البخاري أو قراءة أو ميعاد البخاري عشان خاطر البخاري يشيل عنهم الوباء يعني. فلما حدث الوباء السلطان بقى قال طب ما احنا يا اخوانا ما تقولوا الاخ البخاري يعمل لنا حاجه. واتفق في يوم هذا الختم ان السلطان لما كثر الوباء قلق من مداخله الوهم له، فسال من حضر من القضاة والفقهاء، كان قاعد بيسمع برضه صحيح البخاري، قال لهم يعني عن الذنوب التي اذا ارتكبها الناس عاقبهم الله بالطاعون. قال لهم يا اخوانا ايه هي الذنوب اللي لما الناس بتعملها ربنا بيعاقبهم بالطاعون؟ طبعا هو مش شايف نفسه، مش شايف ان هو اساس الذنوب، ان هو انسان قاتل وسفاك ولص وحرامي وناهب للاموال الى اخره، مش شايف كده. هو بيبص على الناس، ايه الذنوب اللي يعملها الناس وبتخلي ربنا سبحانه وتعالى، تجعل ربنا سبحانه وتعالى يعاقب الناس بالطاعون. فالجماعه الفقهاء هم اسوأ منه حالا، مش قالوا له ان انت اساس الفساد، لا، قالوا بقى ايه؟ فقال بعض الجماعة إن الزنا إذا فشى في الناس ظهر فيهم الطاعون. الزنا، طيب ما هو الزنا موجود، والدولة ذاتها بتاخد ضريبة يعني ضمان المغاني
الواحدة الضامنة اللي هي اللي بتسرح النسوان لا مؤاخذة بتدفع ضريبة للدولة على كم واحدة عندها، فشيء عادي يعني. بيقول لك إن الزنا إذا فشى في الناس ظهر فيهم الطاعون. هو بيتكلم بقى عن الزنا بين خارج الزنا بأجر يعني، لأن كان في الوقت ده، واحنا طبعا شرحنا الكلام ده في كتابنا عن التصوف والإنحناء الخلقي في العصر المملوكي، إن كانت الناس بقى في الموالد وكذا وكذا بيروحوا ويقابلوا بعض ويحصل فيه تهتك وزنا وشذوذ، وده يعتبر قربة عشان خاطر صاحب الضريح المقدس يعني، يعني هيشفع فيهم يعني. فهم كانوا بيركزوا على الموضوع ده، على زنا الناس العاديين، مش الزنا بأجر اللي بترعاه الدولة المملوكية. وطبعا ده كله تحت ايه؟ تطبيق الشريعة، لأن القضاة الأربعة ومن ضمنهم ابن حجر أمير المؤمنين في الحديث يا أخوان شاف الكلام ده كله وبيكتب، يعني مش بيكتب الكلام اللي بيقوله المقريزي ده، هو مؤرخ لنفس السنة، وارجع لحكاية إنباء الغمر بأبناء العمر، وأنا رجعت وقارنت بين ده وده، ابن حجر ولا عنده فكرة خالص، هو بيكتب المهم. فقال بعض الجماعة أن الزنا إذا فشى في الناس ظهر فيهم الطاعون، وأن النساء يتزين ويمشين في الطرقات ليلا ونهارا في الأسواق. فهو ده يعني إن النسوان بتمشي وبتتزين وبتمشي في الشوارع والأسواق. طب يعني يمشوا فين يعني؟ يمشوا في يعني يمشوا في الأنفاق يعني. فأشار آخر أن المصلحة منع النساء، أن المصلحة منع النساء من المشي في الأسواق، يعني يسمى رشوع السوق. طب مين يروح يتسوق ومين يشتري طماطم وبطاطس يا اخوان؟ ونازعه اخر فقال لا يمنعه الا المتبرجات. لا، مش كل النسوان، الواحده المتبرجه اللي هي حاطه احمر وابيض واسود ومش عارف ايه دي، اللي حاطه مكياج يعني. اما العجائز وما ليس لها من يقوم بامرها لا تمنع من تعاطي حالتها. الواحده العجوزه عادي يعني، معناها ان نعمل بقى يعني ايه، مسابقه للنسوان، مين اللي تطلع ومين اللي تنزل. ست عجوزه روح يا خالة، امشي يا خالة ويهمك. واحد حلو، لا انت حلوه ما ترجع بيتك تاني. ويقول لك المقريزي بيقول لك وجروا في ذلك على عادتهم في معارضه بعضهم بعض، يعني ده واحد قال كده واحد تاني قال كده، قعدوا يتخانقوا برضه مع بعضهم. فمال السلطان الى منعهن من الخروج الى الطرقات مطلقا، قال لك ما فيش حد ولا واحده تطلع، ظنا منه انه بمنعهن يرتفع الوباء. قال لك لما نمنعهم خالص دول اساس الفتن، ناسي نفسه ما بيبصش نفسه في المرايه. وامر باجتماعهم عنده من الغد، يعني امر الفقهاء يجتمعوا عندهم، فاجتمعوا يوم الخميس واتفقوا على ما مال اليه سلطان، ولم سلطان له مزاج ان هو يمنع النسوان، خلاص يا مولانا. فنودي بالقاهره ومصر وظواهرهما، طلع المنادي بقى ومس في الشارع بقى يخبط الو الو بمنع جميع النساء باسرهن من الخروج من بيوتهن، والا تمر امراه في شارع ولا سوق البتة، استحاله، وتهدد من خرج من التاب القتل، اللي تطلع تقتل. فامتنع عامة النساء فتياتهن وعجائزهن وإماؤهن من الخروج إلى الطرقات، حظر تجول على النسوان كله عشان خاطر الطاعون يمتنع. واخذ وادي القاهرة، وادي القاهرة يعني في التعبير في المصطلح المملوكي اللي هو الوقت اللي هو ايه مدير الامن، واخذ وادي القاهرة وبعض الحجاب اللي هم اللي بيشتغلوا عنده في تتبع الطرقات، ماشيين بقى يشوفوا النسوان ماشيه في الشارع، وضرب من وجد من النساء، واكدوا من الغد يوم الجمعه في منعهن، برضو نداء تاني يوم الجمعه، وتشددوا في الرد والتهديد. فلم ترى امراه في شيء من الطرقات، فنزل بعده من اوامر من ارامل وربات الصناعه ومن قريبا لهن يقوم بشانها، ومن تطوف ولا بتسال الناس ضيق وضرر شديد. في بعض النسوان لازم ينزلوا، اللي هي الارامل واللي بتشتغل صنايع واللي مش لها حد يخدمها واللي تطوف على ابواب الشحاتات يعني، نزل بهم ضيق وضرر شديد. ومع ذلك فتعطل بيع كثير من البضائع والثياب والعطر، لان هتبيعوا لمين بقى؟ من السنه. فازداد وقوف حال الناس، ان الحاله وقف، وكساد معايش وتعطل اسواق وقله مكاسب. وبعدين أظن نكتفي بهذا ونكمل
الحلقة القادمة إن شاء الله. أهلا وسهلا بكم أحبابي المنهج القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.